نبداو الحلقة ديال اليوم. واحد المراة عايشه هي وراجلها في واحد الفيلا. ديك الفيلا تنعرفها انا وتعرفها فين كاينه، هنا في قنيطره. باش قلت لكم واحد النهار غنبقاو نعاودوا القصص اللي خدمتهم، ونعاودوا القصص اللي تعطوني الاصدقاء ديالي اللي خدموهم هما كانوا معايا، وبدينا تنجيبوا اصدقاء قصص اخرى وقعوا في مدن اخرى ديال المغرب، غادي ناخذوهم وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله راه خدامين تنخدموا باش غادي ناخذ قصص اللي وقعوا في الاسبان، وقعوا في فرنسا، وقعوا في المانيا، وقعوا هنا المغاربة، وقعوا العرب كما كانوا، ونترجمهم بالصيغه ديالنا حنايا ونسردهم انايا. الناس غادي يساعدوني ان انا ما نقدرش نترجم المانية ولا نترجم امريكانيه، وانا ما عندي حتى الباك، شنو غنترجم؟ هاد الفيلا كان واحد الفيلا كنت ساكن فيها الرجل ومراته بوحدهم، عندهم خدامه. الراجل شوية لاباس عليه، كان بخير وعلى خير، وليداتو مشاو وتوظفوا، هو بقى ساكن تما حدا المحكمة في واحد الحي راقي، حي مزيان الحمد لله ما خاصو والو. مراتو كان عندها واحد المشكل بالنسبة لديك الدار فين ساكنين في دارها. ديما مرتو جايبه الخدامة، ديما جايبه، ماشي الخدامات، لا تجيب الخدامة، هذا قباص، هذا جليجي، هذا حداد، هذا كذا، ديما عندها الاصلاح في الدار. مرا نقية، يمكن نقية بزاف ولكن نقية اكثر من القانون. تحيد هذه ترد هنا، ترصد الحيط قد هذا، تجيب واحد الشجرة ديال نقول حيد الشجرة ديال شجرة اخرى، تجيب هذا صباغ حيد الصباغ حيدها عليا، ما تتجلسش. هذا حسب التصريح ديال راجلها. لما وقعت واحد المشكلة انا نعاودها لكم في هذا الدار، راجلها قال للبوليس، واللي مشى شاف هذه القضية هذه، اللي مشى خدمها كما قلنا السيد دريس المليكي اللي باقي تعطيني بعض الجرائم اللي هو عاقل عليهم واللي خدمهم هنا في قنيطره، وانا كنت معاه كما خدمتهمش انا، وخدم معاه السي مؤدب عبد اللطيف مؤدب. هذا عبد اللطيف مؤدب هو اللي كان رئيس الشرطة القضائية بقنيطره، وراه مشى ولا هو والي الدار البيضاء الكبرى السي عبد اللطيف مؤدب، واللي هو كان قبل السي الوردي، اللي الان السي الوردي هو الوالي ديال الدار البيضاء الكبرى، واللي خدمت معاه وراه تيسمعني ربما، واللي صاحبي، واللي مني خدمنا معاه وتنعرفوه، واحد الراجل مثقف، واحد الراجل قوي، وواحد الراجل ما تيرجعش للور، وربي يعاونو وربي يساعدو، وراه في الدار البيضاء والي ديال الدار البيضاء الكبرى، وتوحشتو غادي نمشي نشوفو ان شاء الله. والسي عبد اللطيف تا هو خدمت معاه، هادو خدموها بجوج كما قلنا، السي عبد اللطيف والسي مليكي خدموها بجوج. السي مليكي سي مؤدب عبد اللطيف مؤدب كان chef d'APJ، والسي مليكي كان عميد، ومشاو خدموا هاد l'affaire هادي، وسردها لي السي مليكي كلها، سردها لي، قال لي مسطرة كذا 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 باش انا نسردها لكم، لان لابد نلتجئ كما قلنا في هذه القضية ديالي، تلتجئ اصحابي اللي كانوا معايا، تمشي عند محامون تيعطوني قضايا الله يكثر خيرهم، تمشي هنا وهنا، ولكن دابا درت التراخيص ان شاء الله المحاكم والسجون والمدير العام الوطني والدرك، حنا دفعنا بعض التراخيص، تنتسناو باش يعطونا الترخيص باش ناخذوا بعض المساطر اللي نعاودوا عليكم ونقول لكم نسردوها لكم. هذيك المراة عايشه هي وراجلها، وكما قلنا مراة تعجبها النقاء، ولكن شوية مبالغه، شوية تعجبها كل مرة تصلح حاجة في الدار، تصلح هذه، جيب هذه، دير هذه، الصباغ كذا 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 كذا، ديما ديما ديما. تقد في سيمانه واحدة تقد تجيب سباغ، وواحد الحداد ما عرفتش يصاوب، وواحد داخل الحمام ما عرفتش يصاوب شي حاجة تيبدلها، وراه واحد ال jardinier راه في الكوزينة تيصاوب شي حاجة في الكوزينة. كانت هكا دايرة هكا حياتها كما قال راجلها، كان راجلها وولادها عندها مشكل مع امهم، مشكل مع امهم، مشكل مع امهم بزاف، ديال تتبدل وتتغير في الدار بزاف. هذه من جهة. ونخرج لكم واحد المخرج، تنعرف انا واحد المراة كانت ساكنة حدانا، وكان ديك المراة نظيفة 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 لواحد الحد ما تيتصورش، وعلى النظافة فيها la phobie ديال النظافة، بكثرة النظافة اللي تتنظف دارها وتتخاصم على ولادها وتضربهم وتخاصم على راجلها، الصباط ما يكونش هنا، هذه ما تحطش هنا، شكون اللي حط لي هذه هنا، كذا كذا. واحد النهار غوتات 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 بزاف عليهم وهي تشرب جافيل، بغات تنتحر، بغات تنتحر لانه ما تسمعوش ليها. ودخلنا عندها حنا وشفناها مالك ما مالك، قالت لا تيديروا لي هذه، اقل حاجة تتغوت عليها. هذه مراة كانت جارتنا، والله ما مسكينه واش باقا بالحياة ولا هما تحولوا من حدانا، وليداتها خرجوا صالحين وما عرفتهم فين مشاو. قلت لك هاد المراة هكا كانت. واحد النهار ذاك الراجل سافر هو ومراته، سافروا مشاو دوزوا واحد اليومين، جاو خلاو الخدامة في الدار. لما جاو للدار تلقاو الخدامة مقتوله وسط الدار. شي واحد دخل وشد الخدامة ضربها البطن ديالها بشي جنويه او بشي اداه حادة وقتلها وذبحها وخلاها تما وسط الدار، الدمايات والروينه وكذا وكذا وكذا. لان انا تنهضر مع السيد اللي قلت لكم تيعاود ليا، حنا بوليس بعضياتنا تنهضروا حتى على محضر المعاينة. في محضر المعاينة من دخلنا لاحظنا وشفنا وشفنا وشفنا، تناخذ من عنده معلومات باش نعطيها لكم، اي انني بغيت نكون معاه في عين المكان. تنقول زيد قول لي، لان الناس غادي نقول لهم زيد قول لي باش الناس يقول لهم. من دخلوا كما قلت لكم كما تيشرح ليا، لقاو المراة وسط المرح ديال ديك الفيلا مذبوحه مقتوله. هذاك اللي دخل قتلها ومشى هز شي ذهب وهز شي فلوس وهز شي حوايج ديال العيالات ديال النساء، شي صبابط وداك الشيء، ودا واحد المسجلة ومشى. الناس من شافوا من جاو من السفر دفعوا الباب ديال برا، واخا هو كان مسدود لقاوه محلول، ودخلوا الباب ديال الفيلا حلوة لقاوه محلول. تفاجئوا شافوا البنت مقتوله. البوليس جاو البوليس. كان هاد انا خدمت معاه انا والسي ملي خدمنا معاه، سي مؤدب عبد اللطيف مؤدب، راه في الدار البيضاء دابا الله يطول عمره. كان من تكون شي حاجة كبيرة بحال هكا تنتقل لعين المكان، تكون شي سرقه، شي قتيله، شي كذا شي كذا، واخا هو كان chef d'APJ تيمشي لعين المكان. وماشي غير تيمشي لعين المكان، تيبقى يخدم معنا فيها حتى تتبان، اي تيخرج معنا خرجات ويرجع. القضية اللي مهمة في l'APJ تبقى خدام فيها، جالس معاك في البيرو ديالك، تيجي جالس معاك في، ما تيبقاش جالس في البيرو ديالو، تولي جالس معاك في البيرو ديالك حتى تيبان الضو، تتبان شوية القضيه، تقول كملوا شغلكم، وتيطلع هو المكتب ديالو، يبقى يومين 3 ايام كرر تيخدم تيخدم تيخدم. ومشى معاهم وشافوا ديك هذا وبداو في l'enquête. المراة تقول، جابوا المراة تيهضروا معاها، قالت لهم انا ما عندي ما نقول لكم دابا والو، انا عمري ما شفت مراة مقتوله ولا شي دم ولا شي حاجه، انا طلقوا مني. المراة سخفات سخفات، ما تهضروش معايا. الراجل تيقول لهم ودي حنا سافرنا وهذه خدامه، الراجل متقاعد كبير شويه، قال لهم هذه خدامه، حنا خرجنا سافرنا جينا لقينا مقتوله. الباحث بقى مع دوك الناس بهدوء وقال لهم السي عبد اللطيف مؤدب غنبداو مع هاد الناس البحث هنا ونهضروا معاهم هنا وكل شيء يكون هنا، لانهم ناس كبار، بلا ما نديهم l'APJ ونبقى نبحثوا معاهم. بقاو تيبحثوا معاهم في الدار، لان الدار تعطيهم اكثر امان وتيكونوا مرتاحين. جلس معاهم في الدار وبقاو هو والسي مليكي والاخوان اللي معاهم تيبحثوا معاهم. فين سافرتوا؟ سافرنا عند بنتنا. فين مشيتوا؟ المحمديه. بنتكم في المحمديه، شنو تدير بنتكم؟ هذا شنو تيدير راجلها؟ مشيتوا علاش مناسبه؟ شحال لقيتوا عندهم؟ بتو عندهم؟ ما بتوش عندهم؟ سولهم. وتيوقع وقع اتصال ما بينهم وبين بنتهم، بنتكم لاباس بخير لاباس، باك راه بخير وامك راها بخير وما معانا، وراه لقينا المتعلمه مضروبه، الا بغيتو تجيو تازروهم اجيو، ما بغيتوش بغينا غير شي معلومات، واش كانت عندك امك، كانت عندك باك، كذا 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 كذا. هادشي لابد منه في البحث. جات ديك بنتهم جات فعلا وما عطاتش شي معلومات، قالت كانوا عندي انا ضياف عندي بهم، من بعد تيجيو عندي هنا. ديك المراة ما قدش تدي بشي تصريح، اضطروا باش يخليوها حتى غدا ان شاء الله، بعد ما خداو الهوية ديالها وداك الشيء وخلاوها لا غدا ان شاء الله. جاو عند ديك المراة ولقاو المراة ولات شوية بخير بعد ما داروا المعاينات اللازمة وهزوا ديك السيدة من تما، وجات الناس اللي مكلفين بالبصمات وداك الشيء، هزوا البصمات وهزوا السيدة الخدامة اللي ميته وداوها la morgue، وتخبرت العائلة ديالها باش حضرت العين مكان. العائلة ديالها راكم تتعرفوا، العائلة غتجي غتقول سيدي هذه بنتنا، وهذه بنتنا خدامه عند هاد الناس، وهاد الناس يخلصوها بقدا وقدا، واللي تيدير الفلوس هو باها، وتيجي ديها من شهر لشهر، وشحال هادي ما شافها، وقرب الشهر باش يجي يديها، خبرتونا بان البنت راه ماتت وحنا جينا نشوفوا. لان البحث اللي دار مع باها ما جاش عندها، شي خوها ما جاش عندها، شي واحد مع عائلتها ما جاش عندها. ذاك الوقت باها هو اللي تيجي يدي ديك الشهرية وتيمشي. Bon، المحيط ديال البنت وعائلتها ما عطاش شي حاجة مهمه. المحيط ديال الحاج، نسميوه الحاج، ومراته اللي مخدمينها المراة. وصلوا في البحث بان المراة تتقول انا ما تيجي عندي حد وما تيدخل عندي حد الا الخدامة اللي تيجيو يخدموا لي في داري. وشكون هما الخدامة اللي خدموا لك؟ الاخرين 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 اللي جاو خدموا لك، تيجوا عندك انت بزاف، ولكن هاد الايام شكون اللي جا؟ هاد الشهر هذا جا عندي ال jardinier، مولف تيجي مرة مره، صوب لي نهار فلان فلاني، صوب لي الجرده وقالت لي هادي وقالت لي هادي. جا عندي واحد ال plombier، عاود لي واحد لافابو، كادو ليا وداروا بدون بلاصتو. هذا جا عندي واحد الصباغ، صبغ لي هاد الطرف هذا، عاودو كان دار ودار وصبغو. اذا شكون اللي جا؟ جا plombier وجا ال jardinier وجا الصباغ. شكون هو ال jardinier؟ ال jardinier قديم اسيدي، نوريه لكم وتنعرفوا، وعندي التليفون ديالو. عيطوا لل jardinier، جاوبهم، قالوا فين انت؟ قال فين ساكن كذا. انتقلوا عنده للدار، مشاو عنده لدارو. السلام عليكم. السلام اسيدي، حنا راه البوليس، ولا وقعت شي مشكلة عند دار الحاج، وحنا سيدي حنا تنبحثوا، وهذه راه الجنايه، والله يكثر خيرك، بغينا ندخلوا عندك للدار ونشوفوا الدار ديالك. رحب بهم ودخلوا قلبوا، ما لقاو عند الراجل حتى شي حاجة من دوك المسروقات اللي ذكرت المراه. المراة كما قلنا ذهب، فلوس، حويجات، واهم حاجة مسجله، حوايج اللبس والصباط وداكشي ومسجله. مسجله خداو البوليس التصويره ديال المسجلة لان ما كاينه شيء، ولكن بقاو تيقلبوا في الدار، نشوفوا شكون اللي تصورنا، فين تصورنا، واش كاين مسجله، شوف شي تصويرات، شوفوا المسجلة كي دايره. لقاو واحد ولده جالس واحد المرة في واحد السداري وراه المسجله، كبروا المسجلة، هي هذا النوع ديال المسجلة هي ديال السرقات. الحويجات اللبس اللي عندك كيفاش كانوا؟ جبدي شي تصويره لابسه شي حاجة كنتي بها، شي قفطان، شي تكشيطه، شي كذا شي كذا شي كذا. بقاو تيجيبوا تيقلبوا على التصاور اللي فيهم باين فيهم شي حاجة من المسروقات، حتى انه دا واحد البانطوفه ديال الرجل ديال المراة وهي مصوره واحد التصويره واقفة مع ولادها وفيها لابسه البانطوفه، قالت لهم ها البانطوفه ها هي. البوليس تياخذوا البانطوفه بوحدها وتيكبروا لها الصورة ديالها. هادو في البحوث ديال البوليس، اي الا ما كانت مسروقات يميلوا واش كاين شي تصاور فيهم مسروقات ديال الدار. الذهب ديالك هذا، الذهب ديالي ها شنو، ها شنو، هذا دبليج، هذه مضمه، هذه كذا هذه كذا، كي دايرة، كي داير الزواقه، كي دايرة كي داير. خدوا المعلومات على المسروقات، ولكن كما قلنا داك ال jardinier ما دا حتى شي حاجه، ما شاف حتى شي حاجه. داو ال jardinier، داروا ليه محضر تيقول فيه انا قبل سيدي انا ما شفتهمش واش سافروا ما سافروا شيء. عيطت عليا هي، عيطت عليا واحد الوقت تقريبا واحد 15 يوم كما قال لي السي دريس، 15 يوم قبل جا صوب الجردة ومشاو هذا وهذا ما كاين شيء. مشاو جابوا ال plombier، ال plombier جابوه وجابوه للدار، قال لي قول شنو صوبتي في هاد الدار؟ صوبت هادي، صوبت هادي، صوبت هادي، صوبت هادي. pointa السوابق ديالو كيفاش هو ال jardinier ما عنده السوابق، ما عنده لا سوابق لا والو. ولكن نهار ساليتي فين مشيتي؟ فين جيتي؟ عند من خدمتي؟ نهار فلان فلان عند ما خدمتي نهار فلان فلاني. شافوه تيشوفوه عند ما خدمتي النهار اللي البنت تقتلات فيه، اي يومين قبل ما تكتشف الجثه. لقاو خدام مع واحد السيد عنده واحد العماره، وديك العمارة فيها الخدمة بزاف. الخدامة اللي تما وكي جا مع الصباح بقى معنا حتى العشيه، جا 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 شي حاجة فاش تشد ما كاينش. شكون اللي بقينا؟ بقينا السباغ. عرفتهم على ال jardinier شكون هو، وعرفتهم على ال plombier شكون هو، ولكن السباغ ما عرفاتوش. يلاه سميتو عبد الحق. عبد الحق فين تعرفتي مع عبد الحق؟ عبد الحق اسيدي واحد النهار واحد السباغ ما جانيش وما جا حتى معطل مع 11، وتعصبت وصيفطو في حالته كيبعد مني، مشى في حالته. مشيت نقلب على السباغ ومشيت للموقف، بان لي هذاك شافني، قالت لي بغيت سباغ، قال لي هو سباغ وجا معايا. اين موقف هذا؟ اللي حدا السينما رياض. السينما رياض حدا واحد الحي فيه الموقف، فيه موقف تيوقفوا، تعرفوا الناس الموقف، الناس تما الصباغه، الحداده، اللي تيصوبوا القوادس، النجاره، تيكونوا في الموقف. سميتو عبد الحق. الناس قال البوليس عندهم واحد سميتو عبد الحق. ولكن هادو دابا ماشي دابا الواحد يفرح يقول دابا ال jardinier ما كاينش، ال plombier ما كاينش، بقى عبد الحق، عبد الحق. وحنا on tâtonne، كيفاش تقول فرنساويه، راه غير تنهمسوا، غير حاط يدك على الله، لان من كمل البحث ديال العائلة الهالكه اللي تقتلات وكمل البحث ديال العائلة ديال الحاجه، دابا بقى شكون يدخل للدار؟ دخل للدار ال jardinier والو، ودخل الدار سميتو ال plombier والو، ودخل الدار السباغ، وقد يكون السباغ والو والو. البصمات راهم تيتخدموا. والبصمات ماشي غير تخدموا في ربع ساعه، راه الدراري تيخدموا، تيقلبوا، راه كاين المختبر تيشوف، تيقارن، تيشوف، يطلعوا شي بصمه. وذاك الوقت كانت ماشي ما كانش مصلحة الجريمة بحال دابا اللي ما تنقولها. اليوم الحمد لله كاينه مصلحة الجريمه، تتعاون بزاف. ديك الساعة كنا تناخذوا البصمات، ولكن ماشي بحال اليوم، ماشي بحال اليوم. ديك الساعة كنا من تطيح مثلا شي crime بحال هكا، شي روح بحال هكا، تنمشيو نخدموا فيها، حنا نمشيو نقلبوا البصمات، تمشي تشخيص قضائي، تمشي يقلب على خاطرو. اليوم لا، اليوم تطرح شي حاجه، تيدخلوا الدراري la PJ ال commissariat، يجلسوا وتيبقاو يتسناو مصلحة الجريمة شنو تعطي. الجريمه، مصلحة الجريمة تيجي يقول لك: هاكا سيدي، ها هما، شوف هذه، شوف هذه، شوف هذه، تعودوا عليها 80%. اليوم حنا بكري كنا داك تشخيص قضائي تنعولوا عليه واحد 15 20%، لان من غير البصمة ما كاين والو. ما كانش هادشي ديال دابا ديال l'ADN والشعر والعين والراس وهذا، كلشي كاين دابا الحمد لله، كلشي كاين، كلشي قد يعطوك حتى الطول ديالو والغلظ ديالو والرق ديالو كي داير وهذا وهذا. بكري ما كانش، انك تمشي تخدم من ال départ، تمشي تخدم تقلب في الجريمه. بقاو الاخوان تيقلبوا، دازت عليها 6 ايام، 6 ايام مشاو الموقف. وتعرف بان الخدمة راه ماشي تسالى، غير تسالى، سول هذا، سول هذا، عفوا، اللي سمعتي راه تجي تجيبو، اللي جبتي راه تتصنت لي، دير لي محضر، اتصل مع وكيل الملك، صيفط تقرا وكيل الملك ديال هذه الخدمه، تكون برا وداخل. مشاو تيقلبوا على عبد الحق في الموقف، دوك الناس ديال الموقف. والتقلب هنا في هذه الحالة ما تيكونش بالعلالي، هازين طوموبيل فيها الامن الوطني وهابطين البوليس، طراخ طراخ، السلام عليكم، تعرفوا عبد الحق؟ لا، راه تيكون بواحد الطريقة فنيه، وكل شيء تيبعث، يبقى واحد تيسول بحال بقى شي خدام ولا بغى شي حاجه. داكشي تيكون فني، ما تيكون شيء باش الناس ما يتخلعوش شيء، باش عبد الحق ما يسقش اخبار ويعلق. مشاو تيقلبوا وتوصلوا بانه كاين شي اربعة السباغه سميتهم عبد الحق. واحد تيجلس عند واحد تيبيع السيمه وتيبيع الصباغه وداك الشيء ديما قدام بابو. واحد تيكون تما في الموقف تيمشي مع الناس هذا. وواحد جوج سباغه، واحد فيهم سميتو عبد الحق، هذاك تيبيع صباغه وتيصبغ، تيكري سلالم وتيصبغ. وواحد خينا سميتو عبد الحق سباغ حتى هو، ولكن هذاك السباغ ولادو اللي تيصبغوا، هو سميتو عبد الحق كبر ما بقى تيدير والو، ولادو تيصبغوا. Bon، هادوك هاد الربعه هادو كلهم، ثلاثة كلهم وصلوا لهم الا عبد الحق اللي في الموقف. دخلوا وصلوا لهم وجابوهم وعرضوهم على المراة وشافتهم المراة، قالت لهم ماشي هادو. عبد الحق اللي في الموقف، فين عبد الحق اللي في الموقف؟ عبد الحق اللي في الموقف، الناس والباحث توصلوا بانه وهذه شي سيمانه ما جا عبد الحق هنايا. الناس تعرفوه تيجلسوا في الموقف، الموقف راه تيحضروا بعضياتهم منكم الموقف جالسين، ولكن تعرفوا فلان مشى مع واحد الطوموبيل، فلان مشى مع هذه، مشى مع واحد المراة. عبد الحق سيمانه ما جاش الموقف، سيمانه هي اللي فيها الروح طاحت هو عبد الحق. وبقاو تيقلبوا على عبد الحق فين ساكن، ما ساكن. عبد الحق اللي تيكون كيدير طويل قصير كذا، تعرفوا انه ساكن في واحد الحي سميتو بام. هما يمشيو عند عبد الحق هما يوصلوا عنده: سي عبد الحق، لاباس بخير؟ حنا راه دابا 6 ايام، دخلنا في 7 ايام كما قال لي السي ادريس ديال البحث، محمد البحث. وصلوا لعبد الحق، وصلوا لعبد الحق، مشاو ليه واحد النهار مع الصباح مع 9 ودقوا عليه. خرج عبد الحق. السلام عليكم. السلام، حنا البوليس. قال لهم: يا سيدي مرحبا بالبوليس، كيدير شويه هذا؟ كنتي في الموقف يا سيدي، ما غبرتي هاد الايام؟ وها عيان شوية وصافي، ما في امان نمشي شوية وكذا وكذا. قال له: ودي حتى نبحثوا في واحد القضية شوية واعره، واحد السيدة تقتلات في واحد الدار كنت داخل نمشي فيها. فين هاد الدار اسيدي؟ الدار ديال الحاجة اللي كذا كذا. الله، لا اله الا الله، ديك البنية مسكينه، ديك الخدامه، لا حول ولا قوة الا بالله. هذه تلاحظ هذوك المجرمين، من توصل للمجرم، من توصل للشاهد الكذاب، داك الشاهد اللي تيكذب ولا الشفار ولا شي واحد قتل، توصل داك الشاهد اللي تيكذب تيقول لك: اشرف راه اشبر، اشبر، واش انا غيكونوا معايا في قبري؟ وتيخرجوا عينيهم، واش غيكونوا معايا في قبري؟ راه عندنا غاشبر اللي كنقولها، واخا يحطوا لي الموس هنا، واخا يغنيوني بالفلوس، تيبقى يكثر، هذاك راه كذاب. وشي واحد يسرق تيقول: الله يطعمنا حلال. لا سيدي، الله يطعمنا حلال، انا ما نحطش يدي، لا حط لي الفلوس، ليه حط لي الفلوس؟ والله ما نقرب ليها. اسمع سيدي، تيخرجوا عينيهم، لا تيخرج عينيه، تعرفوا كاينه فيه. انا ما تنفهمش كل شيء، ولكن هذوك كي تيبقاو يدافعوا اللي تيكثر من الحلوف ومن الله ومن الدين ويعوذوا بالله وكذا، وهاد القتال هذوك بحال هذا. هذا غا جا قال المخدامه لا حول ولا قوة الا بالله، قال لي سي ملكي، قال لك جلس قدام الباب، جلس زعما بقات فيه البنت، بقات فيه لا حول ولا قوة الا بالله والله. جلس قال لي نوض نوض، قال بقات فينا ديك البنت تنخدموا عندهم مساكين، جبنا اتاي جبنا هذه جبنا، لا حول ولا قوة الا بالله. لا اودي قال لي نوض نوض خلينا نقلبوا لك الدار. وما يدخلوا عنده الدار، اول حاجة بانت لهم هي المسجلة، حاطه مسجله، وقال لي السيد، قال لي خدامه المسجلة داير فيها واحد السيدي وخدامه تغني، اسمحي لي الوالدة واسمحي لي طريق الرباط يا وليدي يا طريق الرباط، خدامه تغني مسجله. عاجبو داك ال disque مع الصباح تيفطروا عليه، هو واحد مرته واحد جوج جدارم عنده جالسين. قال هاد المسجلة منين خديتيها؟ واحد الحبيب جابها لي من الشمال كي وجهكم. هذاك جاب لك مسجل وجابوا لك les menottes غيكتفوك بهم. السي الملي كيطلع السطح، الاخوان بقاو تحت تيشوفوا، نشوفوا هاد الماريو، نشوفوا هادي، نشوفوا هادي، او يتبان لهم مرتو العزيزة لابسه ديك البانطوفه زوينة، ديك البانطوفه كما قال لي ادريس، سي ادريس قال لي زوينه، قال لي قهويه، قال لي بحال شي قنيه ديك لابسه، وباينه مرتو كاع ما تقدش ديك البانطوفه باينه. وقال لها البانطوفه شكون جابها لك؟ قالت لهم هات ها على رجلها، قالت لهم ها هذا اللي جابها لي. من شريت البانطوفه؟ وها شريناه، كنا ضربنا شي bricole خديتها لها البرد هذا. حط هذيك البانطوفه، قال حطي هذيك البانطوفه ليه. طلع السيد السطح، بقى تيدور في السطح تيشوف اش كاين عنده، ما غير تحت السطح. قال لي ولقى البرميل فيه الحوايج كاملين، برميل واحد برميل قال لي ديال ميكا زرق وعنده الغلاقه، هذيك الغلاقه تدور. قال لي حل، قال لقيت تنجبد تنحط تنجبد تنحط، ولقى فيه الدهيب باقي حطو تما، زعما داك الشيء حطو تما، قال تتبرد الدنيا، ولا ما حطو تما المراة ما تشوفوش، ولا ما عرفت شنو حطو تما، وتدب حطو وتا في السرق باقي حطو تما، وسيمانه داز على الموت، ساد عليهم ذاك البن حطو في واحد القنت، حط عليه شي تخربيق وحط عليه. قال لي يا سيدي شي موعن شي هذا ما عرفت والله باقي ما صرفت حاجة كاع. والسيد اللي صارت مع الدروج هما تيبانوا لي راهم ليه، كان الدروج قال لي كاين واحد قصير ما تيبانوا كلهم واقفين، ويقول ليه انعمس على هذا دير ليه دير ليه دير ليه ال menottes دير ليه ال menottes. قال واحد البوليسي مساعد دير ليه ال menottes دير ليه دير ليه من التحت. قال لي لي انا، قال لي ديك ديك دير ليه دير ليه ال menottes، هما يديروا ليه ال menottes، هبطوا من الفوق داروا ليه ال menottes. والسيد عيط السي عبد اللطيف قال لي طلع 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 تشوف، طلع هما يلقاو داك الشيء محطوط، جمعوا كاع داك الشيء هذاك، هزوا ديك المسجلة. قال لي واش حتى هادي؟ قال لك تسولوه، قال لي واش حتى هادي مع هاد الحوايج؟ قال لهم اه. وهاد البونطوفه؟ قال لهم اه. وشوف لا بقاو شي حوايج هنايا. ولا تيقول لمرتو جيبي جيبي داك شنو، اجيبي ال combinaison اللي عطيتك جيبي. قال للمراة كاع اللي عطاك هاد السيمانة هاد راجل كساك عاد وليتي عزيزه عليه، هادي معزة، هادي جاب لك combinaison، جاب لك تكشيطه، جاب لك في دقه واحدة. المراة مسكينه ولات تجبد داك الماريو، ولا عطيت هاديك حط هادي، عطيت هادي حط هادي، ولا تيجبد كلشي تيحطو. وقال لك الغريب هذاك السيد قال ما دارو مزيانه وليدات مزيانين والدار مقاده، وقال لي الدار ديالنا؟ قال لهم ديالي كارين. لا زعما كون قال لي يا سيدي قال كون غير لقاو زعما شي براكه وفقير وهذا دوك الوليدات غيقول غيوقع ما خصوش يقتل وقتل، ولكن الفقر ولقاوه بخير، تلفزيون بلازما واحد الدار مزيانه، هزوه ما يديوه، داو l'APJ وجبدوا ديك الحويجات وداو المراة ديالو، مرتو حداتها تقول اسيدي انا فعلا راجلي جاب لي البانطوفه وجاب لي ال combinaison وجاب لي التكشيطه وجاب لي هادي وجاب لي هادي وجاب لي هادي وجاب لي هادي، وقال لي انا بغيت نتهلا فيك والله يجعل محبا له. واحد النهار ولات مرتو عزيزه عليه، مشى جاب لها تكشيطه وبانطوفه ومسجله، ولكن ما قالش مين جابهم. قال لها خدمت واحد ال bricole زوين ضربته هذا وهذا، هو خدام في الموقف. واحد النهار ذاك الموقف ويديه شي واحد، يمكن داه شي واحد وعطاه 10 المليون، وهذا الشيء اللي باين باش تشري انت داك الشيء كله وتجيب الذهب والفلوس وكذا. المراة دار المحضر ديالها قال لها الله يهنيك لاله، الشريف جلسوا معاه، غير قول لنا السبيبيغ، قول لنا كيفاش وقع. وما كاتب الله، حاجة اللي تكتبها الله تكتبها الله. بزاف الناس يتهموا الله سبحانه وتعالى، تيقول راه مكتابه عليه، واه مكتابه، كتاب الله، الله مكتب عليه. واحد يسكر يدير واحد الخرجه، يسكر. ضربها بسكره وهز الموتور وبقى غادي سكران ويضرب شي طون تيطيح تيضرب تيجونا. لا حول ولا. اما كاتب الله صاحبي، نهار تولد مكرشمو مكتب عليه الله يمشي يشد فلوس ويهز تيشرب 2 يترو ويهز موطور ويمشي بسرعة ويدخل في حيط. الله مكتب عليه يدخل عند خدامه مسكينه راسها خاوي تخدم على عائلتها ويشدها ويذبحها. وما كاتب الله، حاشا من عند الله، الله كاع ما تكتب هادشي هذا. وما من مصيبة الا بايديكم. حنا تنديروا المصايب، بقاش نسميوها في الله سبحانه وتعالى. وما كاتب الله، اللي كتب عليه كتبها عليه. الله تكتبها الخير، الشر تيجي من عندنا، المصائب تيجيو من عندنا. هو يعترف، قال ما سيدي دخلت، هو التصريح ديالو تيقول دخلت واحد النهار تنصبغ عندهم، والحاجة كانت خارجه والحاجة جات، والحيط اللي كان تيصبغ فيه تيشوف في بيت النعاس ديال الحاجه. هو طلع السلوم تتبان ليه، حيت مشاو معاه هما، يا ربي مشاو هما يديروا اعاده تمثيل الجريمه. تيعاود لي العميد اللي هضرت معاكم، قال لهم الواحد وقت اللي حط السلوم على الحيط ولا تيشوف البيت ديال، تيبان ليه البيت كله ديال الحاجه، بيت النعاس ديالها. شافها دخلات من الزنقه، شاف حيد جلابتها وحيدت دوك هذا، حيدت واحد السلسله، حيدت واحد الدبليج، تديرهم في واحد المجر، تحطهم تما وتدخل. حيدت البسطام ديالها تديرهم في واحد المجر. جبدات واحد ال coffret صغير، coffret هو اللي لقاو عنده تا هو coffret كيما قال لي. جبدات coffret تدير فيه داك الشيء، شداتو هبطاتو لتحت ودخلاتو وسدات عليه. تيشوف من الفوق، تيشوف الحاجة خدامه تحط ذاك الديب وداك الشيء. او يتبع لي الخطه، بغى داك الديب وقال في كاين الديب كاين الفلوس، باقي على بالو في كاين الدهب كاين كل شيء، كاين الخيرات. وبقى شي سيمانه هو سامر، تيجي لواحد الجرده ديال المحكمة وتيسمر، ما بقاش يمشي للموقف، ولا عنده موقف اخر هو ديال المحكمه. تيجي تما وتيسمر، تيبقى سامر على الدار، تيشوف شنو كاين. شوف الخدامة خرجت، الحاجة دخلات، الحاج خرج. تا واحد النهار جا هو يلقاهم في l'après-midi كما قال لي سيدي مع 4، شافهم ركبوا في الطوموبيل، هزوا واحد الباليزه داروها اللور، سدوا الباب، بقاو تيهضروا مع ديك الخدامه، تيهضروا معاها ومشاو. عرف كثرت الهضرة مع الخدامة هو توصيات تعطيوها التوجيهات، عرفوا بانه باليزه سفر او عرضه او شي حاجه. مشى سونا على الخدامه. الخدامة قالت لي شكون؟ قال لها السباغ. قالت لي شنو بغيتي؟ راه ما كاين حتى واحد. قال لها بغيت واحد الشيته ديالي راه لداخل. قالت لي هنا شيته؟ قال لها غنديها لي، انا ما غندخلش. حيت هو شاف عند ذاك الحاج واحد الشيته ديال الصباغه جديدة محطوطة في واحد الخنت. ذاك الحاج قال لي ديك الشيته، قال لي لا، ديك تنبغيها، محتاج بها كذا كذا، وحطها بلاصتها. كان يمكن بغى يهرف عليها مع الحاج. قال له واحد الشيته، وعقل هذيك الشيته وعرف الماركة المزيانه. ما تعرفش الصباغه تعرفوا الماركات المزيانين، عرفها ماركة مزيانه ولا ما عرفت. وقال لها بغيت الشيته راه محطوطة في واحد القنت. صافي ديال البنت غتحل باش تعطيه الشيته. كنت مسكينه غير مثالي فوق الباب، ما عرفتش. ولكن شحال كيفاش غتعرف انت ولا انا بانه راه جايب هذه النية هذه او شي واحد ما عندوش الصباغ جاي يدي الشيته؟ مشات البنت هزت الشيته وجابتها ليه، حلت الباب، شد الباب، بقى غادي بها مدخلها، زاد لها فما تيجري بها، دخل داخل الفيلا وجبد موس يعطيها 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 وطيحها وسد الباب ديال الجرده، الباب اللي تيدخل، الباب اللي تيدخل. انا شفت ديك الفيلا حيت نعتها لي وانا عارفها. عرفت ديك الفيلا كي دايرين، تيكون الباب وتكون الجرده قدام الباب وعاد فيلا وعاد فيلا وعاد الجرده من الجناب. وسد الباب ودخل لداخل وقتلها. تاكد منها، غسل يدو، نقى حوايجو مزيان حسب التصريح اللي تيقول، ومشى وهز، مشى لذاك المجير وهز ديك الدايب وداك الشيء ودايز دايز، ما كاين مشكل، دايزين غنهزو دايب، نهزو بعدا شي شيطان المراة ديال المراة تاعي كسوه، وبقى تيكسي في المراة ديالو، بقى تيكسي تيدير دابين وارد جد قد المراة هذا. هذيك الشيطه هذه تجي قد مدام، هذه تجي بعدا تهنى من الكسوة ديال المراه، تهنى من الكسوة ديال المراه. والله يحسن العوان، خصو يكسيها، تهسم الكسوة ديال مراتو وهز المسجلة باش غيمشي يدير الحفلة في الدار. ودار ها ها وخرج ومشى سلت، مشى في حالته وما بقاش يمشي للموقف. اش غيدير في الموقف؟ هو غيبقى يدير في الموقف وعنده فلوس في البرميل، فلوسات وذهيب وكذا. المراة ولات بخير، جاب لها حويجات راضية عليه، راه تينسال. الدراري مشاو مع 9 لقاو باقي عاد فاق هو، قال لك يفطر، الدنيا هانيه. علاش درتي هادشي؟ قال السباق الشيطان، الشيطان يمكن الشيطان هضر معاه، الشيطان قال ليه نوض سرق واحد الدب وانت راك شتي هادي ودير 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 ودير. الشيطان، وخلوها في الشيطان، تهمو الشيطان. حسن حسن حسن، الشيطان قالها لي صافي باش يكون على خاطره. ولكن الشيطان كاع ما مشى مع الحبس. الشيطان. الشيطان تيوري الناس الفعايل والتحرميات وكذا، تيتشدوا تيمشي بحالو الشيطان. هذه اللي زوينة في الشيطان، باش يعجبك الشيطان. الشيطان تيدير شي واحد شي مصيبه، يسرق ويقتل وكل شيء، تيديرها مع الشيطان، تيقول لي دير دير. الشيطان غير تيجيو البوليس، الشيطان ما تيحملش البوليس، غير تيجيو البوليس تيدير شي واحد مينوتش، الشيطان تيمشي في حالته. الله يرحمه، تيقول لي اسمح لي اسمح لي، علاش راه كاين حتى في الدين ديالك الشيطان تيقول اني بريء منكم، حتى هو تيتبرى منا في الاخر. والشيطان تيدفعك، تيدفعك غير تتصيد. فين هو الشيطان؟ الله يعاون العاونات. المحكمة ما فيهاش الشيطان، عند البوليس والدرك ما كاينش الشيطان، عند المحكمة ما كاينش الشيطان، الحبس ما يدخلش فيه الشيطان، ما بينوش. الا لا شخص الشيطان بعض المرات يدخل عند شي محابسي الحبس ويقول لك قتل محابسي اخر، مهمة خاصه، تيخرج في الشيطان. الشيطان اشدوا باك حبيبه، قدموه للمحكمة باعتراف تام، باك السباغ، وداو المحكمه، حكمت عليه المحكمة بالمؤبد، ومشى يضرب مؤبد. بحال هذا نهضروا من هاد الجهة اخرى، شنو الافادة اللي غنديو؟ الافادة اللي غنقولها واحد الافادة ما باغيناش شي وحدين. ها علاش تنقول انا خص يبقى الاعدام. ومسكينه هذيك الخدامة صاحبي، هذيك الخدامة مسكينه شنو تدير في ديك الدار مسكينه؟ شنو هو المستقبل اللي تتشوف فيه؟ وغتزوج وغدير وليدات ودارهم في العروبية وغديرهم فليسات وغدير كذا. حطم الخدامة، حطم داك الحاج ومراته مسكينه، مرا كبيرة ولات مخلوعه، شوف حياتها تلقى في واحد النقصه ديال شافت وحده مذبوحه. حتى نشوف غير واحد دار واحد الجريمة وشوف الخلفية ديال الجريمه. واحد والدها مساكن في البلاد تيبقاو يبكيو، دوك اللي جابوها تيتسناو منها بزاف الحاجات، كلشي تيحطموه. والله العظيم ديك صدت عليكم ديك القصة ديال البارح، ومشيت في الليل بقيت تندير جاني شوية الدموع. ديك البنت مسكينه ما عندها امها، ما عندها بواها، ما عندها خوها، ما عندها شي خواتات اللي بصح خواتاتها، ما عندها في الدنيا والو، خدام pharmacien، يشدها واحد ويقتلها. بقيت نخمم في واحد القضية وما قلتهاش لكم. الوقت اللي كان دخينا دخل صاحبو، دخلوا عليها وصاحبو شدها وبغى يضربها، من كانت تتغوت، وبا ما عنديش باها، وامي ما عندهاش امها، واختي ما عندهاش اختها، وهذاك مول الباص، وهذاك مول الباص معاه ما عندها مسكين، ما الله الله. بحال هذيك مسكينه مشده، هذيك البنت شدها السباغ ودخلها وبدا عليها بالموس، لمن غتغوت مسكينه؟ حاج ما كاينش، حاجة ما كاينش، خوتها في البلاد، وغا من غتغوت تقول واه مصطفى وعباد الله فيلا معزولة في واحد القنت، تعرف دوك les villas تيكون ديما معزولين. والله يستر ديك الفيلا، الله يكتب السلامة. اللهم كون تيكون في حياة شعبية شي واحد تيهجم تقعد عتقوا الروح تيجي الدار كله، وفي الفيلات الله يستر تبقى تقول عتقوا الروح حتى هي. كاين اللي يجي كل واحد داخل سوق راسو، ما عرفت علاش، لا اله الا الله. ومشى قلت لكم هذاك المسخوط الوالدين مشى بالمؤبد، خلى وليداتو جوج، خلى المراة، خرج على عائله، خرج على كل شيء. شوف الطمع اش تيدير، شحال دا كاع ديال الدب كان غيدي كاع، حسب التصريح اللي قلت انا مولاي ادريس، قال لك شي 2 مليون، 2 مليون قطع ليها روح. شنو ديتي؟ شي 2 مليون، شي 18,000 ريال حطها المراة، واحد بانطوفه مسجله تطلع ولا تهبط، ديك المسجلة تباع ب 60,000 فرانك. شوف روح روح بانت لي روح، والتخليم تيخرجوا كاملين وجي سرق، خليهم يخرجوا كاملين. شوف الخدامة خرج سامر سامر وجي سرق، ها سرق هو لا من جا وكان سامر، راه ديما كان في راسو ما غيخرجوش كاملين، ديما كان في راسو غيخرجوا يخليو الخدامة. علاش هو هز معاه جنويه، جابها معاه، هز معاه جنويه محرف، عرف الخدامة مسكينه غتبقى بوحدها، شاف ديك الدار تسبق، شاف الخدامة تبقى بوحدها وجا ليها ومشى بالاعدام. الله يحفظكم ويحفظ وليداتكم. وكما تنقول ديما الجريمة لا تفيد، وهذه افاده تنقولها لكم. وقررت غدا ان شاء الله ما نقولش لكم على روح، غنقول لكم شي حاجة اخرى تتعلق بالبهائم وسرقة البهائم، باش نضحكوا شوية غدا ان شاء الله ونساو شوية هاد كريم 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 قتل قتل قتل، وندخل لكم في واحد المرحلة اخرى ديال حوايج ما فيهمش القتل، باش شوية نفوجوا عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حيت واحد خينا قال عليا، قال لهم هذاك ما عندوش حتى الباك. سيدي نطن قرانا يا دابا اخويا، ما عنديش الباك، النحو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما بقاتش تيه، عطيت وليت حافظ. والله انكم الصعب عليكم.